السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العقلي، قناة إلكتروسيتا. اليوم لدينا تلفاز سوني 32 بوصة. التلفاز أصدقائي شغال ولكن بدون صوت. إن شاء الله سنفتح التلفاز إن شاء الله ونحاول إصلاحه معا. والآن نتابع الفيديو. نوصل بالكهرباء إن شاء الله ونرى معا. ننتظر حتى يشتغل. أو شغال أصدقائي، ولكن لا يوجد فيه صوت. انظروا، أو شغال ولكن الصوت لا يوجد. لا يوجد فيه صوت. إخوان، سنفتح التلفاز إن شاء الله ونتعرف على المشكل ونحاول إصلاحه. إخوان، بعدما فتحنا التلفاز سأصل بالكهرباء إن شاء الله وأقيس الفولتيات هنا في الباور سبلاي، ثم نذهب إلى الكارت مير إن شاء الله المذر بورد ونرى معا. نوصل بالكهرباء بسم الله. نأخذ الملتيمتر ونقيس الفولتيات هنا في الباور سبلاي كما نفعل دائما. هذا بس نضع في الأرضي. نتركه هنا في 200 فولت الملتيمتر. بسم الله. نقيس هنا، نبدأ من هنا بسم الله. هنا إخوان مكتوب هنا 12 فولت. أقربكم الكاميرا قليلا. هنا 12 فولت مكتوبة هي. انظروا 12 فولت، هذه 12 فولت تغذي التيكو، مكتوب عليها التيكو. وهنا 12 فولت حتى هي. نقيس بالفعل 12 فولت. هنا 12 فولت وهنا مكتوب 2 فولت. نتأكد الاثنين. نوجد هنا 12 فولت. 12 فولت. هنا 3 فولت. هنا 2.9. هنا 3 فولت. إخوان، الفولتيات مكتوبة هنا في الباور سبلاي كلها موجودة. الآن إخوان نذهب إلى الكارت مير أو المذر بورد. إخوان، هنا في الأي سي، هذا هو أي سي الصوت. إخوان، أي سي الصوت فيه حالة، هذا يدل أنه فيه كهرباء. نقيس هذا المنظم بقربه. انظروا، يعطينا 3.3. هذا الاي سي يعطي الى هذا المنظم، يعطي الى هذا الاي سي. هنا نقيس هنا. انظروا 3.3 فولت. إخوان، الآن سنقيس السماعات نتأكد منهم إن شاء الله، ولكن سننزع التلفاز من الكهرباء أولا ونقيس السماعات ونتأكد منهم. نحول الملتيمتر إلى الصافرة. ننزع هذا من الأرضي التلفاز ونبدأ بالقياس. نقيس هذه السماعات. انظروا، هذه السماعة شغالة يا إخوان، وهذه السماعة شغالة. إخوان، بعدما وجدنا هنا كهرباء في هذا الاي سي، واي سي فيه حرارة، سنضرب الكهرباء إن شاء الله مرة أخرى. سنقيس في اي سي الصوت إن شاء الله ونتأكد منه. وجدنا فيه 3 فولت، ولكن نقيس مرة أخرى إن شاء الله. نركب السماعات في مكانهم.
إخوان كما قلنا هنا في هذا المنظم توجد 3.3. انظر، وهنا في هذا المكتف السيراميكي عنده 1.7. نقيس في هذه المكتفات السيراميكية الكبيرة هي 12 فولت موجودة، وهذه حتى هي 12 فولت. إخوان الأي سي موجودة فيه الكهرباء 12 فولت موجودة، وموجودة 3 فولت. إخوان لم يتبقى لنا سوى أن أفحص هذا. نوريكم هنا مكان السماعات في هذا الفيش. سأنزع إن شاء الله الكارت مير إن شاء الله، وأقيس هنا في هذا المكان. ننزع التلفاز من الكهرباء، نجرب إن شاء الله نفحصها جيدا من في الأرجل إن شاء الله، ونتأكد منها. إذا وجدنا مشكل هنا سنصلح إن شاء الله. إذا لم نجد نتأكد أين سيكون إن شاء الله هذا المشكل. نقيس في هذا مخرج السماعات إن شاء الله نتأكد منهم. نضع الملتيمتر في الصافرة، ندور الصوت. هذه الرجل إخوان متصلة مع الأرضي، دائما ما تكون مع الأرضي. السنة بالفعل. وهذه الأرجل فيها 4 أرجل، لكل رجلان متصلة مع سماعة. نقيس هل متصلة ببعضهم أم لا. انظروا تعطينا. أوريكم الملتيمتر. انظر هنا يعطينا قياس. هنا لا يوجد نعم بالفعل. وهنا لا يوجد شيء. إخواني يجب أن تكون صافرة في هذه الأرجل. أنا سأقيس، أوريكم كيف نقيس. نجرب سنركب هنا سماعة الهاتف إن شاء الله ونتأكد. ولكن قبل تركيب سماعة الهاتف هنا سأركب فيها الكارت مير في مكانها. انظروا، نضع لها 2 من البراغي. نركب هنا. نركب الآن جهاز استقبال إن شاء الله. نتأكد هنا هكذا. نوصل التلفاز بالكهرباء، ننتظر حتى تشتغل. الآن شغالة. الآن نضع كما قلت لكم فيها سماعة. انظروا هو. بعض الأحيان يكون المشكل في هذا مكان السماعات، هذه الأرجل بالداخل تتسخ. انظروا اشتغلت الآن. لم أريد تجربها قبل أن أريكم لتروا معي مباشرة. هذا مخرج السماعة يتسخ. انظروا فيه غبار. مع المدة
أو الصوت الآن موجود إخوان، هذا هو المشكل. وجود الجيش أقل من 500 متر من الفيورا بانكر أقدم هتلر على الانتحار. الآن نستخدم الريموت. الألمانية ل1000 عام أصبحت خرابا. الآن إخوان انظروا، هذا هو المشكل. وفي فرنسا في 7 من مايو أعلن الألمان استسلامهم. هذا هو المشكل. الآن نقص الصوت. الآن نجرب مرة أخرى حتى إذا كان هنا غبار عفوا إخوان، غبار يسقط من مكانه. إخوان الآن شغالة، هذا هو المشكل. الآن شغالة. الآن سنجمع التلفاز إن شاء الله. فليس من المريب أن يكون هناك قبطة. الآن نركب قبل تجميع التلفاز نركب الميكانيوم. أعودكم بعد تجميع التلفاز. إخوان بعدما جمعنا التلفاز نصله بالكهرباء ونجرب إن شاء الله. بسم الله. دمرت 270 أو إخوان شغال أو الصوت 21 طنا من الحمولات. أصبحت السفن العملاقة من فئة ياماتو أكثر عرضة الآن. شغال عادي. وإلى هنا نصل إلى النهاية وإلى درس آخر إن شاء الله.